والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا اساطير. اليوم عندي لكم فيديو جد جد مفرح لاصحاب بطاقة انوي. اليوم درت البارح الامس درت انوي واحد المبادرة، وهي خليك في البيت. الطريقة هي يمكن لها انوي تمنحك 1 جيجا حتى الاشعار اخر حتى يمكنك تأديتها، وكل ما عليك فعله. انا متى انا راه وكان استفدت منها. الطريقة هي عليك تقوم هذا الشفاء، تقوم بنجمه 1200 dièse كما تشوفوا، تقوم بهذا. كما تشوفوا جاري التصغير كما شرحتلكم هنايا. كما تشوفوا عليكم قيام برقم 99 ثم ارسال ثم هنا retour 98. كما تشوفوا تديروا رقم 9 ثم يذهب القرار. كما تشوفوا الطريقة نجحت، وما تنساوش دعموا like واشتراك. نتلاقاو في فيديو جديد. تهلاو.